عمرك حسيت إن الماضي بيرجع يطاردك؟ تخيل تلاقي ابنك بيلعب مع صاحبك اللي مات من سنين. ابني كان بيلعب قدام باب البيت، واحنا كنا واخدين بيت كده صغير في قرية أرياف، وكان بقالنا تقريبا أسبوع. كان قدام البيت على طول كان فيه ترعة، وطبعا كلنا نعرفها. وكنت ماسك تليفوني بتكلم مع واحد صاحبي، وكان هيثم ابني بيلعب بالكورة. غفلت عنه شوية، وببص كده فجأة ما لقيتهوش خالص. هيثم مش موجود. فضلت أنده زي المجنون، وجريت بسرعة ناحية الترعة علشان كنت خايف لا يكون وقع فيها، بس ما لقيتهوش. فضلت أنده وانده لحد ما لمحته واقف بعيد على الناحية التانية من الترعة، ماسك الكورة في إيده ومركز قوي كده كأنه بيتكلم مع حد، بالرغم إن مفيش حد معاه. والغريبة إزاي راح للناحية التانية من الترعة، والجسر اللي فوق الترعة اللي بيوصل للناحية التانية بعيد شوية. فضلت أندح عليه وهو مش سامعني خالص. اتحركت بسرعة على الجسر ورحت عنده، وأنا لسه بنده وهو مش بيرد، لحد ما وصلت عنده وحطيت إيدي على كتفه، واتفاجئ إنه اختفى. الله، اختفى زي التراب لما بيطير في الهوا. بعدها ببص ورايا لقيته واقف وشكله متغير وبيعيط، والدموع نازلة من عيونه دم، وقال لي: انت فاكر إنها تهرب بعملتك؟ وهنا صحيت مفزوع. كان كابوس مرعب جدا. جريت على أوضة ابني علشان أطمن عليه، لقيته نايم وبخير الحمد لله. يا ستار يا رب، إيه الكابوس ده؟ ده أنا أول مرة أحلم بكابوس صعب كده. نسيت أقول لكم هيثم ابني كان عنده 8 سنين في الوقت ده. فضلت صاحي شوية وبعدها نمت. تاني يوم حلمت بكابوس صعب قوي. كنت واقف وشايف ابني بيغرق في الترعة، وفي نفس الوقت كان واقف قدامي من الناحية التانية وبيضحك. معرفش ايه اللي بيحصل لي ده. هو أنا اتجننت؟ ولا ده ضغط شغل؟ بالظبط كده. أنا كويس قوي، ده مجرد إرهاق من ضغط الشغل. بس أنا لو أخدت يومين أجازة هستريح. فعلا طلبت يومين أجازة وتم الموافقة عليهم. وكان قدام بيتنا ده حتة أرض كده شبه الحديقة، مليانة زرع وفيها شجر. فقلت لمراتي: إيه رأيك نفطر بره في الجنينة النهاردة؟ الجو جميل وقعدتها أحسن. فوافقت على طول وقعدنا فطرنا شوية، ولقيت هيثم ماسك الكورة وبيلعب بحماس قوي، وبيضحك وفرحان لدرجة إن مامته هي كمان لاحظت وسألت: هو الولد ماله؟ مش عارف، أول مرة يلعب بحماس قوي كده. لا يا محمد، ده بيلعب كأن في حد معاه. طيب استنى كده. هيثم، هيثم يا حبيبي، تعال عاوزك. نعم يا بابا. انت ليه بتلعب بحماس قوي كده؟ علشان صاحبي معايا يا بابا. صاحبك مين ده؟ مفيش حد في البيت يا ابني غيرنا. ما هو مشي يا بابا لما انت ندهت عليا. طيب اسمه ايه صاحبك ده؟ وشفته من امتى؟ اسمه جمال يا بابا، وقال لي انه صاحبك من زمان. صاحبي انا؟ ازاي؟ انا شفته هنا لما جينا البيت جديد، كان قاعد فوق في اوضتي وقال لي انه صاحبك، وانه كان بيحب يلعب معاك زمان، وانه جاي علشان ياخد باله مني. ردت ياسمين مراتي وقالت: ايه اللي بيقوله الولد ده يا محمد؟ انا معرفش والله. طيب يا حبيبي روح على اوضتك دلوقتي، ولما صاحبك يجي تاني يبقى قول لي. هو جاي بالليل بيقعد معايا وبيحكي لي حكايات لحد ما بنام. وبعدين يا محمد، ايه اللي بيقوله هيثم ده؟ ومين جمال ده؟ انا ما كنتش فاكر خالص ايه حكاية جمال ده، لحد ما افتكرت وسرحت بخيالي شوية. وتعالوا احكي لكم اللي حصل. جمال ده كان من اعز اصحابي، وكنا متربيين مع بعض، بس كان عنيد ودماغه ناشفة. كان بيحب يعمل حاجات صعب تتعمل، منها مثلا إنه قرر يعوم في الترعة اللي كانت قدام بيوتنا زمان وهو مغمض عيونه. وأنا أصلا ما كنتش بعرف أعوم، وكنت واعد أمي الله يرحمها إني ما حاولش أنزل الترعة، وهو صمم إني أنزل معاه، بس أنا رفضت. وهو نزل وأنا مشيت بعدها. لقيته بدأ يصرخ وإنه بيغرق. رجعت عليه بسرعة، وأول ما شافني فضل يضحك ويقول لي: ما تبقاش جبان كده، أنا كنت بهزر معاك. ومشيت وبعدت شوية. بعدها لقيته بدأ يصرخ مرة تانية زي المرة الأولى،
وأنا بصراحة تجاهلته علشان كنت عارف إنه بيكدب عليا. وتاني يوم الصبح الكل بدأ يدور على جمال اللي اختفى فجأة بدون مبرر مسبوق، لحد ما في قرية جنبنا لقيت جثة جمال في الترعة، وتوفى جمال بسبب إنه غرق والمية أخدته القرية جنبنا. ومن يومها وأنا حاسس بتأنيب الضمير. اتجوزت وخلفت واستقريت في حياتي، ونسيت خالص حكاية جمال. يعني أنت سبته يغرق يا محمد؟ أبداً والله، أنا كنت عيل صغير ساعتها وكنت عارف إن جمال بيكذب، وغلطتي إني مرجعتش علشان ألحقه، بس أقسم بالله العظيم كنت فاكره بيكذب زي المرة اللي قبلها. فضلت أعيط ولقيت ياسمين بتوسيني وقالت لي إنك ملكش ذنب، وإنه لولا كذبه ده ما كانش غرق، ده قضاء وقدر ومحدش يقدر يعترض ولا راد لقضاء الله. على فكرة يا جيسي، أنا حلمت حلم مشابه لحكايتي مع جمال دي من يومين. ما كانش جه في بالي خالص اللي حصل مع جمال، وقلت إنه مجرد كابوس وخلاص. قصدك إيه يا محمد؟ قصدك إن هيثم في خطر؟ لا طبعا، خطر إيه؟ أنا أضحي بعمري كله علشان ابني، اطمني. بالليل دخلت الأوضة عند هيثم وسألته: صحي ليه يا حبيبي؟ كنت بتكلم مع جمال يا بابا. جمال؟ وهو فين دلوقتي؟ هو مشي يا بابا قبل ما انت تدخل، وكان عارف انك جاي فخرج. وقال لك ايه جمال المرة دي؟ قال لي انه جاي عشان يخلصني من العالم اللي مليان اشرار، وانك شرير يا حضرتك، وانه هياخدني قريب معاه عشان اكون في امان عند ربنا. وبعدين يا هيثم، قال لي انك سبب اللي حصل معاه، وانه مش بيعمل كده الا عشان يحميني منك. هو انت بجد شرير يا بابا؟ لا يا حبيبي ابدا، انا عمري ضربتك او زعلتك او زعقت لك؟ لا يا بابا. امال ابقى ازاي شرير؟ هو اللي بيقول يا بابا. لا يا حبيبي، هو بيكذب، بيقول كده عشان بيكرهني، عشان انا مش شرير، هو اللي شرير. نام يا حبيبي دلوقتي، وبكرة لما تكبر هتفهم اني عمري ما كنت شرير ابدا. ورحت على اوضتي، وكانت ياسمين بتاخد حمام، وفضلت واقف شوية ببص من الشباك اللي كان بيطل على الترعة، وشفت واحد واقف عند الترعة وبيبصلي عليا وبيبتسم. في الأول ما كانش ليه أي ملامح نهائيا، يعني عبارة عن وش بدون أي ملامح، اللي باين فيه بس تجويف العيون، ولا في عيون جواها أصلا، ولا يبان ده راجل ولا ست. وبعدها بدأت ملامح جمال الصغير تظهر، بس في جسم واحد كبير. وفضل واقف وباصص عليا، وقرب من باب البيت، ونزلت له لتحت، قربت منه وسألته: عاوز ايه يا جمال من ابني؟ عاوز اعرفه حقيقة ابوه اللي شايفه بطل واللي شايفه قدوة. عاوز اقول له ان ابوه قتل اعز اصحابه. انا ما قتلتكش يا جمال، وانت عارف كده كويس. انت سبتني اغرق ومشيت، ما فكرتش تبص على صاحب عمرك وتحاول تنقذه. وايه علاقة ابني انا؟ ابنك ملوش ذنب، ذنبه الوحيد انه ابنك، ولازم يدفع تمن غلطتك. ابني لا يا جمال، ابعد عنه، مش هتقدر تأذيه. وفجأة فقت ولقيت نفسي واقف قدام البيت، وما كنتش عارف الحوار اللي حصل ده كان من خيالي ولا كان فعلا جمال واقف قدامي دلوقتي. لا، أنا أكيد اتجننت. جمال مات من زمان، مش ممكن الميت يرجع. وتاني يوم على طول سمعنا صوت جاي من بره. كنا لسه صاحيين من النوم وفي ناس بتصرخ. صحينا أنا وياسمين مخضوضين علشان نجري بسرعة لبره، ونلاقي الناس حوالين الترعة واقفين، وابني على وش المية غرقان. ما قدرتش أسيطر على دموعي، وانفجرت أنا وأمه في العياط. وقعت على ركبي وفضلت أعيط بحرقة على ابني الوحيد اللي ضاع مني. وفي وسط عياطي أنا ومراتي لقيت جمال جه وقف جنبي وطبطب على كتفي وقال: البقاء لله. عاوزك دايما تبص لمنظر ابنك ده وهو غرقان، وتفتكر إنك سبته أغرق زيه بالظبط ومشيت. واختفى. ومن يومها وأنا بتعالج في مصحة نفسية للأمراض العقلية. بيخلص الدكتور قراءة في شوية أوراق كانت مكتوبة فيها قصتنا دي، وقال لي: هايل يا محمد، انت أسلوبك حلو قوي في الكتابة. انت تخيلت إنك زوجت ياسمين الله يرحمها، وخلفت هيثم، وابنك توفي بسبب غلطة ما كانتش مقصودة منك. بس اللي عاوز أقوله لك يا محمد، إنك بتتعالج هنا بقالك سنة واحدة مش 3، وإنك جيت هنا بسبب إن خطيبتك ياسمين ماتت، وكنت فاكر إنك سبب موتها.
مع إنها ماتت في حادثة عربية عادية جدا، بس أنت مرضك بيخيلك حاجات بتحصل وهي ما حصلتش في الحقيقة. نوع من أنواع المرض بيخليك تشوف وتعيش في واقع رسمته في خيالك، والواقع ده مبني على أحداث حقيقية. والأحداث عندك إن فعلا كان في ياسمين، وفعلا أنت بتتعالج بسبب إنك فاكر إنك سبب موتها. دول اللي خلوك تألف قصة درامية مختلطة بواقع، اللي هم ياسمين وطريقة موتها، وإنت دايما بتتخيلها معاك. وده مع الأسف حالتك يوم عن يوم بتسوء بسبب كده. وأنا لحد دلوقتي مش عارف أوصل معاك لحل أبدا علشان تتعالج. أنا دلوقتي خرجت من المستشفى بعد علاج 2 كاملين، بس المشكلة لسه ما اتحلتش، لأني لسه بشوف هيثم في وشوش كل الأطفال اللي بقابلهم، وبشوف في عيونه نظرة حزن، بشوف في عيونه كلمة واحدة بس: وحشتني يا بابا.